السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين يا رب العالمين. ضروري تجربي ليه هذا العصير هذا اللي كيجي منعش رائع، شي حاجة اللي باردة في هذا الصيف هذا. وكتعرفوا هذا الصيف هذا كنحتاجو غير شي حاجة باردة كنبغيو نشربوها. هنا هذا العصير كنشريوه بواحد الثمن على برا، كتعرفوا هاد الكيسان الصغار شحال دايرين 240، والكاس الكبير داير حتى 20 درهم والفوق. هاد العصير هذا غيطلع لك رخيص غير بالماء، شي حاجة اللي اقتصادية في كل بيت. بسم الله على بركة الله. ما تنساوش تشتركوا في القناة وديروا اللايك باش يوصلكم الجديد من شهيوات ولدي. هنا غناخذوا واحد جوج الحكاك ديال دانون ديال ال mangue. هنا عندنا 3 الليمونات، غناخذوا غير القشرة الفوقانيه. شوفوا الليمونه باقا بقشوره، حيت لا حكيتيها غيجيك العصير مر وغادا تلوحيه. حاولي بحال انا هاد الليمونات كاملين بحال قشرت غير وحده، ولا خفتي منه ما طحنيش القشور، كبي عليهم الماء وخليهم يرطابوا وصفيهم بالصفايه. حنا محتاجين غير واحد النكهة وبغينا اللون بلا ما نديرو ديك النكهة ديال الحامض. قلنا نديرو ندير معكم هاد الطريقة راه كتجي رائعة. بالنسبة لي انا راه طحنت شوية بزاف، انا كنعاود نقول لك ما طحنيش، طحنه خفيفة صافي. وغنصفيو هاد القشور ديال الحامض. شوفوا هنا وريتكم اللون اللي بغينا. بالنسبة لهاد العصير هذا حنا غنخليو الكاس، كناخذوا 3 الليمونات، 3 تفاحات، 2 البنانات او وحده. انا ما عنديش البنان درت بعويده. علاش قلت لكم بحال هكا؟ حيت ماشي ضروري نديرو فيه البعويد، غير هو التفاح ودانون كيجي رائع. ولا كان عندك البنان زايد ولا البعويد ولا اللي كان، راه كيجي عصير رائع. شوفوا هنايا حيدنا داك العظم وحيدنا واحد القشرة اللي كتكون ما بين العظم، ها هي. حيت انا العصير ما بين الليمون والتفاح ما غنصفيش، ولكن القشور ديال الليمون ضروري تصفيها باش ما تبقايش تعاودي تطحني مع التفاح والليمون ويمرار لك. تفاهمنا؟ واللي وصل معنا لهنا ما ينساش يشترك في القناة، ضروري كنذكركم، واللايك الله يجازيكم بخير باش تطلع القناة ونعطيو كل جديد من شهيوات ولدي. ما تنساش هذا الفيديو تحتفظي عليه لانه رائع. هنا طحنا التفاح ديالنا، واللي بغى كمية كثيرة. بالنسبة للماء درت غير نص قرعه، النص ديالها راه وريتكم. هنا غناخذ 2 دانونات ديال ال mangue. دانون هاد ديال ال mangue راه كاين رائع، وكاين دانون ديال الاناناس مصور فيه ال mangue والاناناس بحال اللي كنشريو على الزنقة، غير حنا درنا دانون وهما كيلوحوا لك الاناناس طريف والطريف ديال ال mangue. راه ملي كنكونوا على برا راه كنشوفوهم كيفاش كيطحنوا العصير للوليدات، كيخرج واحد الكمية اللي كثيرة. واللي بغى يضوب المقادير يدير 4 الليمونات و4 تفاحات و2 البنانات، رائع. كنقول لكم بالبنان كيجي خطير. انا ما عنديش البنان، اللي ندير هذيك البعويده كيجي وعر من اللي كنشربو في الزنقة. ما بين دانون والبنان والليمون والتفاح كيجي رائع. شوفوا انا ما درتوش ثقيل، ما درتو ثقيل ما درتو خفيف، درتو بين وبين، درتو رائع صافي. غنكب معكم باش تشوفوا ليا القوام ديالو كيفاش كيجي. احتفظي عليه، ديريه في الثلاجة، ديه للبحر مع الوليدات، خليه، ديري منه واحد الكمية بحال ديك القرعة اللي درت منها انا النص. الا ضوبلتي المقادير غديريها كاملة. هنا غادا نقول لكم شكرا بزاف اللي وصل معنا حتى لهنا. يدير لنا شي تعليق وشي قليب وشي لايك بحالكم. هنا الكيسان هادو اللي غنشارك معاكم بحال اللي كنشريو الوليدات على برا. بغيت نقول لكم بان غيطلع لك رخيص، كتاخدي ب 240 الكاس او 220 والكاس ب 400 الكبير. هنا غطلع لك العصير رخيص واقتصادي. شوفوا ليا القوام ديالو. كنقول لكم بسلامه عليكم، تلاقاو شي فيديو اخر شي عصير اللي كنا.